السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم غادي نخدمو كوريجي ديال الدوفوار على ميزون اللي كنت لحت لكم البارح. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب وجيم. نبداو في اكزرسيس 1. x et y deux nombres réels non nuls tels que عندي x محصورة ما بين 4 و 5 et y محصورة ما بين -3 و -2. قالك ان encadrer x plus 5 2x x plus y x moins y. راه ساهلين، كنت شرحت لكم في الكلاس. هنا السوليسيون ديالهم هنا encadrons x plus 5. نبداو بهادي هي الاولى. هنا شنو عندي x encadré ما بين 4 و 5. دونك داكشي اللي غادي ندير on a x محصورة ما بين 4 و 5. دونك هنا الا بغيت تولي عندي x بلس 5 في بلاصة هاد x هادي، شنو غادي نزيدو هنا 5 و هنا 5. دونك هاهي 4 بلس 5 محصورة ما بين x بلس 5، حيت الا زدت هنا 5 كنزيد هنا 5. هاهي 5 بلس 5 كانت هنا عندي 5، زدت حدا بلس 5 دو هادي غادي تعطيني 9 x بلس 5 وعندي غادي تعطيني 10. كنتمنى تكون واضحه. خدموها بنفس الميثود اللي كنوريكم، الا حطيتها لكم في الفرد خدموها بهاد الميثود. اونكادرون 2x. دونك هنا بغيت 2x شنو فيها x. دونك غادي نمشي نخدم بهاد x هادي، x محصوره ما بين 4 و 5. دونك اون x محصوره ما بين 4 و 5. دونك انا هنا خاصني 2 فوا x. هداكشي اللي غادي نمشي ندير. هنا خاصني 2 فوا x، يعني هنا خاصني نضرب في 2 وهنا في 2. دونك هاي 2x محصورة ما بيناش، هاي كانت عندي 4 ضربتها في 2 حيت هنا عندي 2. متفقين؟ بالنسبة لهنا عندي 5 حتى هي مضروبة في 2. دونك كانت عندي 4 ضربتها في 2 x ضربتها في 2 5 ضربتها في 2. متفقين؟ دو هادي هي 8. هنا عندي 2x وهادي غادي تولي لي هي 10. كنتمنى يكون واضح هادشي. دابا نمشيو اونكادغيو x بلس y. x plus y, encadrons x plus y. on a هنا غادي نكتب حيت هنا عندي x وعندي حتى y، دونك خاصني نكتبهم بجوج. x محصورة ما بين 4 و 5 و y محصورة ما بين -3 و 2. دونك هاهي x محصورة ما بين 4 و 5 و y محصورة ما بين -3 و -2. دونك شنو هنا عندي x بلس y، خاصني هادي بلس هادي، هاي x بلس y x بلس y. دونك ملي جمعنا هاد الوسطانيين دونك هادو خاصهم يتجمعوا. متفقين؟ هاي غادي ندير 4 بلس -3 هنا 5 بلس -2. متفقين؟ حيت هنا خاصني ندير بيناتهم الجمع. دونك هادي زائد هادي، هادي زائد هادي هي 5 بلس -2. هنا 4 بلس -3. كنتمنى يكون واضح هادشي. دو هادي اللي حسبتها 4 بلس -3 هي 1. x بلس y بقات هنا 5 بلس -2 هي 3. دابا نمشيو نديرو اونكادرون x موان y. هادي كتبدل، علاش؟ حيت التأطير مفيهش الموان، حنا كنمشيو كنقلبو عليه. دونك الا بغيت موان خاصني يعني هنا عندي x y كنمشيو كنكتبو اون هادي وهادي. x محصورة ما بين 4 و 5 y محصورة ما بين -3 و -2. دونك هنا عندي -y. دونك خاص هنا تولي عندي -y باش في الاخر ندير الجمع بيناتهم، حيت ما يمكنش ليا ندير x y ديريكت، خاص هادي تحول -y. الا بغينا نبدلو هادي -y شنو خاصو يتبدل؟ خاصو تبدل الاشاره ديال كلشي وكيتبدل حتى الترتيب. هاد -2 غادي تولي هنا 2 وهاد -3 غادي تولي هنا 3. هاي سينيفي كو هاي x ما تبدلاتش حيت هنا عندي قدامها بلس، ولكن y قدامها موان خاصها تبدل. شنو غادي تولي؟
غادي تولي إكغيك محصورة ما بين موان إكغيك محصورة ما بين 2 و 3. هاهي موان إكغيك محصورة ما بين 2 و 3. شنو كتبدل الترتيب ديالهم، كتبدل الإشارة ديالهم. كنتمنى يكون واضح. دابا شنو كنديرو؟ دونك إكس كندير الجمع بيناتهم، إكس بليس موان إكغيك، وهادي بينات الجمع وهادي بينات الجمع. دونك 4 بليس 2 هاهي صغر من يعني إكس هنا إكس بليس موان إكغيك هاهي درت بيناتهم الجمع. دونك هادي 4 بليس 2 هاهي هنا 5 بليس 3 هاهي دو إكس بليس موان هي الموان. دونك غادي تولي هي إكس موان إكغيك هاهي 4 بليس 2 هي 6 5 بليس 3 هي 8. كنتمنى يكون واضح هادشي. نمشيو لإكزرسيس 2. هنا قال لي APC un triangle rectangle en A tel que AC égale 8 cm et AP égale 6 cm. H est le projecté orthogonal du point A sur la droite PC. Construis la figure, calcule PC, exprime l'aire à surface, l'aire du triangle APC avec deux méthodes. Donc, juste une طرق. Déduisons la valeur de AH. Calcule PH et CH. نمشيو أول حاجة نرسمو APC un triangle rectangle. حيت هنا قال لي construire la figure. دونك نمشيو نرسمو مثلث قائم الزاوية tel que AC égale 8 cm et AP égale 6 cm. كترسمو مثلث قائم الزاوية متفقين، وهاد الضلع هذا كديرو فيه 6 سنتيمتر وهاد الضلع فيه 8 سنتيمتر متفقين. كتسمي هادي A اللي فيها 8 سنتيمتر كتسمى AC، اللي فيها 6 سنتيمتر كتسميها AP. دونك هذا هو الشكل ديالي. هنا قالك H est le projecté orthogonal du point A. دونك هاد H هي الإسقاط العمودي ديال النقطة A. دونك الإسقاط العمودي كيفاش غادي يكون؟ كنشدو مثلث وكنديرو على هاديك كتعطيني في الاخر هاد الشكل. كتكون لنا زاوية قائمة يعني مستقيم المار من النقطة A والعمودي على بي سي. دونك هاد القطعة كتسمى هي الإسقاط العمودي، ولا هاد النقطة هادي كتسمى هي بروجيكتي أورتوغونال. دونك كنسميوها اش كيف قالوا لينا هنا سور لا دروات بي سي متفقين. دابا هنا قال لي كالكول بي سي يعني بي سي باش عندها علاقة هاد بي سي عندها علاقة بهاد تريونغل ا بي سي متفقين. دونك هو علاش غادي نمشي نخدم ا بي سي، غادي نمشي نخدمها بفيثاغورس ياك. دونك on a APC est un triangle rectangle en A متفقين. دونك شنو غادي تكون عندي؟ دونك d'après le théorème de Pythagore on a عندي l'hypoténuse هو PC. دونك PC أس 2 PC au carré égale AP au carré plus AC au carré. داكشي اللي درت لنا. هذا راه كنت خدمنا عليه بزاف ديال التمارين. دونك هنا كنمشي نعوض بلا فالور ديال كل وحده، سيتادير بي سي اس 2 هي اللي كنقلب عليها تساوي ا بي او كاري هي ا بي هي 8 اس 2 بلس ا سي اللي هي 6 على بويسونس 2 متفقين. سيتادير هادي غادي نحسبها وهادي غادي نحسبها، سيتادير بي سي او كاري ايغال 64 plus 36 متفقين. c'est-à-dire PC au carré égale 100. حسبش هادي زائد هادي، c'est-à-dire هادي إلا بغيت نحولها بويسونس 2 شي عدد كنضربو في نصو كتعطيني 100
غادي نعرفو هي 10 فوا 10. 10 فوا 10 راه هي 10 على بويسونس 2. كار هادي بغيتو تكتبوها ما بغيتوش بلا ما تكتبوها. كار بي سي سوبيريور ا 0. متفقين؟ بالنسبة أنا لقيت هنا بي سي شحال كتساوي. دونك بي سي إيكال، كتحيد هاد الأوكاري مع هاد الأوكاري كتبقى بي سي إيكال 10 سنتيمتر. هنا exprimer l'aire du triangle APC avec deux méthodes. دونك دو ميثود. نمشيو للميثود الأولى. الميثود الأولى غادي ناخد هاد أ سي. هاد أ سي هي لا باز. اشنو كنعرف على بعدا لاغ ديال التريونغل شنو كتساوي؟ لاغ ديال التريونغل كتساوي هي القاعدة في الارتفاع قسمة 2. هنا عندي جوج ديال الارتفاعات بالنسبة لهاد المثلث ا بي سي. دونك كاينين دو ميثود. هو الارتفاع الاول هو بي سي، الارتفاع الثاني هو ا اش. متفقين؟ بالنسبة لهاد الارتفاع ا بي ولا بي ا، القاعدة ديالو اشناهي؟ هي ا سي. بالنسبة لهاد ا اش، هاد الارتفاع ا اش، القاعدة ديالو هي بي سي. متفقين؟ نمشيو للميثود الاولى. خديت ا بي هو لو بروجيكتور المهم الارتفاع. متفقين؟ دونك الا خديت ا اش لوتور الارتفاع، ا اش الا خديتها هي الارتفاع، دونك القاعده ديالها هي ا سي. دونك شنو غادي نديرو؟ يعني في القاعده ديال لاغ عندي القاعده في الارتفاع قسمه 2. دونك القاعده ديال هاد التريونغل اللي وريتكم دابا ا سي شنو هي؟ دونك القاعده ديال هاد التريونغل هي ا سي. دونك ا سي فوا ا بي ديفيزي بار 2. دونك اس ايغال ا بي فوا ا سي ديفيزي بار 2. متفقين؟ ايغال ا بي عندي 6، ا سي عندي هي 8 ديفيزي بار 2. الا حسبتوها غادي تلقاو هي 24 سنتيمتر او كاري، حيت انا عندي لينيتي بالسنتيمتر. متفقين؟ دوزيام ميثود الا خديت ا اش هي الارتفاع، دونك لا باز ديالو هي بي سي. متفقين؟ بي سي. هنا يعني الا بغيت نطبق عليها القاعده ديال القاعده في الارتفاع قسمه 2، دونك غادي نديرو ا اش فوا بي سي ولا بي سي فوا ا اش ديفيزي بار 2. دونك اس ايغال بي سي فوا ا اش ديفيزي بار 2 ايغال بي سي عندي بي سي حيت حسبتها هي بي سي ايغال 10. دونك هاهي 10 سنتيمتر فوا ا اش ما عنديش لا فالور ديالها، دونك كنخليها ا اش ديفيزي بار 2 ايغال هاهي 10 فوا ا اش ديفيزي بار 2. دونك 10 ديفيزي بار 2 هي 5 فوا ا اش صافي. حيت هنا هاد الا فككنا هاد 10 غادي تعطينا هي 5 فوا 2. 5 فوا 2 غادي تمشي ليا مع 2 غادي تبقى 5 ا اش. متفقين؟ بالنسبة لإكزرسيس 3 exercice 4 déduisons la valeur de AH. donc لا بغيت لا فالور ديال AH شنو يعني؟ كنمشي كنجبدها كنشوف هنا عندي AH كنمشي كنجبدها بالسيرفاس. هاد السيرفاس ديال التريونغل APC وهادي ديال التريونغل APC. دونك هاد السيرفاس ايكال هاد السيرفاس. دونك الريزلطه ديال هادي خاصها تكون كتساوي الريزلطه ديال هادي. دونك اشنو غادي نديرو هي 5 فوا AH اون اس. اشنو كتساوي هاد اس هادي؟ هاد اس اشنو كتساوي؟ 5 فوا اش ايكال هنا هاد اس اشنو كتساوي؟ 24. دونك بجوجهم عندهم نفس لا فالور، دونك خاصهم يكونوا كيتساواو حيت عندي نفس التريونغل. دونك هنا الا بغيت اش اشنو كتساوي؟ 24 ديفيزي بار 5 ايكال هي 4,5 سنتيمتر. هادي هي لا فالور ديالها. نمشيو لهاد السؤال هذا. هنا كالكول بي اش. دونك باش بي اش باش عندها علاقه بي اش؟ عندها علاقه
بهاد التريونغل هذا بي اش عندها علاقة بهاد التريونغل هذا بي اش ا، متفقين؟ عندها علاقة بهاد بي اش ا. دونك هاد بي اش ا قائم الزاوية فين؟ في هاد اش هادي، متفقين؟ دونك هداكشي اللي غادي نمشيو نكتبو بي اش ا ولا ا بي اش est un triangle rectangle en H، متفقين؟ دونك d'après le théorème de Pythagore إلا مشينا طبقنا على هاد التريونغل هذا قائم الزاوية هنا، دونك ملي قائم الزاوية هنا شنو لي بوتينيس ديالو كيكون الزاوية يعني الضلع لي اون فاس مع الزاوية القائمة اللي هي ا بي. دونك كنديرو ا بي أس 2، متفقين؟ ا بي أس 2 كتساوي بي اش أس 2 زائد اش ا أس 2. هذاك الشيء اللي درنا هنا، متفقين؟ دابا هنا علاش انا كنقلب على بي اش، هاهي كالكولي بي اش. دونك هنا الا بغيت هاد بي اش، هاد بي اش شنو اللي مبرزطني هادي كنديها للجهه الاخرى، شنو غادي تولي؟ هي ناقص ا اش، هي موا ا اش او كاري. دونك هذاك الشيء اللي غادي ندير سيتادير ا بي اس 2 ناقص هادي ديتها الجهه الاخرى غادي تولي ناقص ا اش اس 2 كتساوي هي اش بي اس 2، متفقين؟ سيتادير هاد ا بي كتساوي 6، دونك هي 6 على بويسونس 2 موا ا اش هي 4,5 سنتيمتر تو على بويسونس 2 ايكال اش بي اس 2، متفقين؟ سيتادير هادي كتساوي ليا 36 موا هادي اللي حسبتوها درتوها في كالكول اللي حسبتوها سميتو غادي تعطيكم هي 20,25. دونك اللي حسبتها غادي تعطيني هي 15,75 ايكال اش بي اس 2، متفقين؟ دونك هنا خاصني نحسب هاهي حسبتها. دونك الا بغيت اش بي شنو كتساوي؟ كتمشيو للكالكيل كتلقاو فيها واحد الجذر لا غاسين، كتكتبوا يعني كديروا هذاك الجذر وكديروا وسط منه هذه كتعطيكم لا فالور، سيتادير هاهي. دونك كتمشي الا بغيتو تحيدوا هاد البويسونس 2 كديروا اش بي اش كتساوي هادي، كتمشيو كديروا ليها الجذر لا غاسين في الكالكيل، في الاخر كتعطيكم 3,96 متفقين سنتيمتر. كنتمنى يكون هادشي واضح. نمشيو دابا اللي بغينا نكالكيليو سي اش. عندي سي اش نورمالمون عندي هاد بي اش لقيتها هي هاد لا فالور هادي 3,97 متفقين؟ سيز. المهم الا بغيت هاد لا فالور هادي لا فالور ديال سي اش شنو كتساوي؟ الا بغيت هاد اش سي شنو كتساوي؟ هاد اش سي هي بي سي موا بي اش. راه كنت خدمتها معكم في الدوره الاولى بحال ما هاد البارشي هادي في طاليس. دونك الا بغيت سي اش شنو كتساوي؟ بي سي موا بي اش. سي اش شنو كتساوي؟ بي سي موا سي اش شنو كتساوي؟ هي 10 ناقص 3,96 متفقين؟ دونك الا حسبناها شحال غادي نلقاوها؟ هي سي اش كتساوي هي 6,04 سنتيمتر. كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا نمشيو اكزرسيس 3. هنا سامبليفي، هنا عندي ا بي بي ا بلس هاد سامبليفي كتخدم بطاليس كتخدم بشال، متفقين؟ دونك هنا الا بغيت بي ا بلس سي بي بلس ا سي، الا بغيت نسامبليفيها شنو كنديرو؟ كنمشيو يعني بحال هنا هاني كتبت هاني شي درت تساوي قدامها. هنا شنو مشيت شديت هاد ا سي سبقتها، هي ا سي. تقدروا تسبقوا هاد بي ا بحال. دونك الا سبقت هاد بي ا
دونك انا شنو كنمشي كندير، كنقلب على اللي هنا يعني في الاخر ديالها كاين ا، كنمشي كنقلب على شي وحده في البدايه ديالها ا. دونك هاهي كنديرو بي ا بلس ا بي بلس ا سي، انا قلت ا بي بلس ا سي. هنا في الاخر ديالها سي، دونك خاصني نمشي نقلب على شي وحده في الاول ديالها سي، هي سي بي. الا ما لقيتهاش كنكتب هذاك الشيء اللي عندي اللي شاط ليا. دونك هاهي هنا انا سبقت ا سي، دونك في الاخر ديالها سي. دونك كنمشي كنقلب على شي وحده في البدايه ديالها سي اللي هي سي بي، متفقين؟ بلس هنا في الاخر ديالها بي، دونك كنمشي كنقلب على شي وحده في الاول ديالها بي اللي هي بي ا. ها هي كتبتها هنا. دونك هنا الا درت شال ما بين هادي وهادي، سي كتمشي ليا مع سي، يعني الشال اشنو كنطيرو سي بلس سي، هاد اللي كانوا كيتشابهوا. الا كانت هنا عندي ا بلس ا كطير، دونك اشنو كتبقى ليا ا بي، هاهي ا بي بلس بي ا. هنا عاوتاني كتبان ليا بي زائد بي، دونك حتى هي كطير، اشنو كتولي هي ا ا ا ا. شنو كتساوي؟ هي فيكتور نول، متفقين؟ نمشيو هادي اشنو كنلاحظوا فيها ان فيها الناقص. دونك الا بغيت نتخلص من هاد الناقص خاصها تقلب هادي، هي نورمالمون ا سي غادي تولي هي موا ا سي، غادي تولي هي بلس سي ا. داكشي اللي غادي نشوفو هنا. دونك كنمشيو بغيت نتخلص من هاد الموا كنقلب هادي، هاهي ا بي هاهي تكتبات. هنا عندي موا ا سي، دونك غادي تولي هي بلس سي ا، هاهي كيف كتشوفوا بلس سي ا بلس بي سي، متفقين؟ هنا عندي هادي كتبدا ا بي دونك كتسالي بي، دونك كنمشي نقلب على شي وحده خاصها تكون الديبار ديالها هو بي او الديبار ديالها بي. دونك كنمشي كنقربهم لبعضياتهم، ا بي بلس بي سي، وهادي في الاخر ديالها سي، بحال كتلعب. هادشي انا بحال غير يعني بحال الشكل ديال اللعب. دونك هنا في الاخر ديالها سي، دونك نمشي نقلب على شي وحده في البدايه ديالها سي هي سي ا، متفقين؟ هنا كنشوف عندي بي بلس بي، دونك كطير كتبقى ليا ا سي ا سي بلس سي ا. دونك هنا عاوتاني كنشوف سي سي، دونك غادي طير غادي تولي ا ا، و ا ا راهي فيكتور نيل كتساوي ا ا كتساوي فيكتور نيل، متفقين؟ دابا دابا نمشيو للثانيه، هاد الثالثه. دونك هنا عندي بي سي موا بي ا بلس دو سي ا. بالنسبه لهادي غادي نمشيو خاصني نقاد هاد الموا ترجع بليس. دونك الا بغيت ترجع بليس كتقلب هادي كتولي هي ا بي بي سي موان بي ا بلس دو سي ا ايكال. دونك هادي الا بغيت نحولها بليس انا رديتها بليس درت بليس ا بي، متفقين؟ دونك هنا كنشوف بي سي هادي كتسالي بالسي، شي وحده كتبدا بالسي عندي هنا، ولكن هنا ما يمكنش ليا نخدم بهادي حيت فيها جوج لاصقه فيها. الا مشيت لهادي الاخر ديالها بي، نمشي نقلب على شي وحده ديبار ديالها بي هي هادي، دونك نكتب ا بي بلس بي سي، دونك كتبدل غير الترتيب بلس دو ا سي، داكشي اللي. دونك ها هي سبقت هادي ا بي بلس بي سي بلس هاد دو سي ا. نقدر نفككها، يعني الا فككتها عندي جوج سي ا، دونك هي سي ا بلس سي ا، بحال ملي كنقول جوج تفاحات يعني تفاحه زائد تفاحه، داكشي اللي درت هنا. دو سي ا هي سي ا بلس سي ا، كانت 3 سي ا غادي تكون هي سي ا بلس ا بلس سي ا. هنا عندي شال اي بي بلس بي، دونك غادي تولي هي ا سي بلس سي ا بلس سي ا. هنا عندي شال عاوتاني هاهي سي مع سي، شنو غادي تولي هي ا بلس سي ا، هي ا بلس سي ا. هنا كنشوف عندي ا دونك ا هي فيكتور نول، هاهي فيكتور نول بلس سي ا، دونك فيكتور نول بلس واحد الفيكتور كتبقى ليا هاديك الفيكتور سي ا. كنتمنى يكون واضح هادشي.
هادي راه ساهله بزاف، ما فهمتش علاش قلتوا لي ما فهمتوهاش. راني عاودتها معكم دابا. نمشيو اكزرسيس 4. عندي APC est un triangle. عندي construire les points I et G tels que PA égale CI et CA égale PG. montrer que donc نمشيو نرسمو. اول حاجه شنو عندي APC est un triangle، هذا واضح باين. دابا نمشيو هنا construire les points G et I et G tels que PA égale CI et CA égale PG. اول حاجه هذه خاصني نفرقها، حيت عندي I يعني لو بوين I tel que PA égale CI. دونك عندي هذه بوحده وعندي هذه بوحده. هذه باش نرسم I وهذه باش نرسم G. الا تلاحظتوا ها هي I وهنا عندي G. دونك كنكتب لي اون هذه خاصني نحولها، حيت الا تلاحظتوا ما عنديش شي نقطه كتعاود ما بيناتهم. شنو كنقولوا ان هذا باراليلوغرام. من لهنا كنجبد واحد الباراليلوغرام. دونك غادي نقول لي اون PA égale CI signifie que هنا الباراليلوغرام كنخرجوا من هاد النقط، ولكن بالترتيب. تبعوا معايا الترتيب. هذه PA كتكتب كيف ما هي. هاي PA ما كنكتبش PA CI، كندير PA IC. هذه كتكتب كيف ما هي، ولكن الثانيه كتقلبها كتولي IC. هاي PA IC est un parallélogramme. Solution, la figure. On a PA égale CI signifie que PA كتبتها كيف ما هي PA، ولكن هنا كنقلبوها كتولي IC est un parallélogramme. راه مهمه هذه، الا ما قلبتيهاش كتطلع عندك باراليلوغرام غلط، الشكل كيكون عندك كلشي غلط. متفقين؟ est un parallélogramme. نمشيو لهادي CA. هادي نقدر نرسمها دابا. الا كان عندي تريونغل APC نقدر نرسم هادي. دابا نمشيو لهادي اون CA égale PG. دونك ما عندي حتى شي نقطه كتشارك بيناتهم. دونك هنا يعني كلهم نقاط مختلفين، 4 نقاط كيكون اون باراليلوغرام. دونك اون CA égale PG. دونك ولا signifie que CA GP est un parallélogramme. c'est نفس الطريقه. متفقين؟ CA égale PG. دونك CA GP est un parallélogramme. متفقين؟ دابا نمشيو نبداو نرسمو. كنمشيو نرسم مثلث ديالي APC. هو APC تريونغل. غير هنا ما ترسموش حالات خاصه بحال الايزوسيل ولا قائم الزاويه ولا ريكتونغ ولا ايكيلاتيرال. دابا نمشيو نرسم. دابا ملي هادي حولتها باراليلوغرام، دونك كنمشي نرسم انا غير باراليلوغرام، كنولي خدام غير عليهم. دونك هاهي PA IC est un parallélogramme. الا بغيت نرسم هاد I خاصني PA IC يكون باراليلوغرام. P هاهي A هاهي I C. دونك غادي داير فهاد المنحى. متفقين؟ هاهي PA I C. دونك غادي داير فهاد المنحى، عقلو مزيان. هاهي PA I C. دونك غادي داير بحال ما هكا. دونك فين غادي تجي C؟ دونك في التسميه PA I C غادي يعني داير فهاد مع عقارب الساعه. دونك فين غادي تجي I؟ هاهي PA. دونك غادي تجي هنا. كنمشيو يعني هاد الطلع كيكون قد هذا راه وريتكم كيف، يعني راه واضح الرسم ديال الباراليلوغرام. دونك هاد النقطه هادي غادي تكون هي I. متفقين؟ نمشيو للباراليلوغرام الثاني. عندي سميتو هي CA GP. هاي CA GP. دونك غادي داير بحال ما هكا. دونك CA GP. دونك الجي غا خاصها تكون هنا، غادي داير هنا عكس عقارب الساعه. الا طلعتوا هاي CA GP. متفقين؟ دونك غادي داير بحال ما هكا. دونك هاد الجي خاصها تجي في هاد الجهه. دونك كنمشيو نرسمو الباراليلوغرام ديالي. هاي CA
جي خاصها تكون هنا، عندي بي دونك هنا خاصو يكون بارالوغرام. هذه هي النقطة جي. متفقين؟ ساليت هاد السؤال هنا قالك مونطري كو بي سي ايكال ا جي. الا تلاحظتوا هاد بي سي ايكال ا جي منين جاتني؟ ا اي انا قلت ا جي. بي سي ايكال ا اي منين جاتني؟ ها هي بي، ها هي ا، نفس النقاط اللي عندي هنا هما اللي معودين هنا. ها هي بي، ها هي بي، ا ها هي ا، سي ها هي سي، اي ها هي اي. دونك نفس النقاط، دونك غادي نمشي نجبدها من هادي. هاد المتساوي غادي نمشي نجبدها من هادي، وهادي اللي بغيت نخدم عليها خاصني نحولها بارالوغرام. دونك exercice 2 on a on a PA égale CI. إلا بغيت نحولها بارالوغرام شنو كنديرو؟ سانيفي كو PA IC نفس الطريقة. PA IC est un parallélogramme. متفقين؟ دونك هذا خاصني نبدل ليه السمية باش يعني هو بارالوغرام، ولكن خاصني نبدل ليه السمية. دابا هاد بالنسبة لهاد التريونغل هذا هي بي ا اي سي، هذا بارالوغرام. نقدر نسميه ا اي سي بي، نقدر نسميه عاوتاني، يعني عندي حرية نسميه اللي بغيت، ولكن في التسمية ديما ردوا البال ان هذه كتبدا بي سي. دونك خاصو يبدا بي سي. هذه اللي باغي كنقلب عليها انا كتبدا بي سي، دونك خاصني نبدا بي سي. فين بي؟ هاي بي سي. دونك اشنو غادي تكون سميتو؟ بي سي اي ا est un parallélogramme. C'est-à-dire que PCIA est un parallélogramme كيف قلت لكم. وهذه الا بغيت نحولها متجهات بحال ما هكا شنو كنديرو؟ خاصني ندير بي سي متجهه والثاني كتساوي هذه كتقلبها متجهات الثانيه كتقلبها. دونك هاي بي سي متجهه وهاد اي بي كتقلبها كتولي هي ا اي. متفقين؟ يعني كيف بحال الاولى بحال الثانيه. دونك هنا كتقلبوا الثانيه باش يرجع بارالوغرام، ولا بغيت نردو متجهات كنقلب الثانيه باش يولي متجهات متساويين. صافي. بي سي ايكال ا اي متجهه. هنا قالك مونطري كو ا اي لو ميليو دو اي جي. دونك هنا بغيت نبين ان ا هي منتصف القطعه اي جي. شنو خاصني؟ دابا لقيت بي سي ايكال ا اي، دابا نمشي نقلب على بي سي ايكال جي ا ولا ا جي. متفقين؟ حيت نورمالمون هنا لاحظت واحد المساله. عندي بي سي، هاد بي سي كتساوي ا اي. دونك هنا الا بغيت ان ا هي لو ميليو ديال اي جي، اشنو خاصني نقول؟ خاصني نقول ان ا اي ايكال ا جي. متفقين؟ ا اي ايكال ا جي. هنا عندي ا اي اشنو كتساوي؟ كيفاش لقيتها كتساوي هي بي سي. دونك هنا خاص هاد بي سي تكون كتساوي هي ا جي. كنشوف هنا راه ممكن حيت عندي بارالوغرام. دونك شنو غادي نكتب؟ غادي ننطلق من الثانيه هي سي ا ايكال بي جي. اي اون سي ا ايكال بي جي. دونك الا بغيت نحولها بارالوغرام سينيفي كو سي ا جي بي ايت ان بارالوغرام. متفقين؟ كنتمنى يكون واضح هادشي حيت راه ما فيهش شي حاجه. كنبدل ليه الاسم ديالو خاصو يبدا بي سي حيت هنا عندي بي سي الا تلاحظتوا. دونك اي سي ا جي بي سي ا سي ا فين هي سي ا جي بي. متفقين؟ ايت ان بارالوغرام. الا بغيت نبدا بي سي انا شنو غادي تكون سميتو؟ بي سي ا جي ايت ان بارالوغرام. دونك هاي سيتادير بي سي ا جي ايت ان بارالوغرام. وهادو الا بغيت نحولهم فيكتور عاوتاني دونك شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي بي سي ايكال جي ا كتقلبها. متفقين؟ بي سي ايكال جي ا. شنو كنلاحظوا ما بين هادي وهادي؟ ان هنا عندي بي سي هنا بي سي. دونك ا اي شنو كتساوي؟ هي جي ا، ولا جي ا كتساوي ا اي. الوغ جي ا ايكال ا اي. وهذه هي القاعده ديال المنتصف. عندي نقطه كتعاود
حدا تساوي. متفقين؟ عندي هادي في الاخر ديالها ا وهنا في الديبار ديالها ا وبيناتهم تساوي. هذه هي القاعده ديال الميليو. دونك هاد ا هي لو ميليو ديالاش ديال سيغمون جي اي. دو ا اي لو ميليو دو اي جي ولا جي اي بحال بحال. متفقين؟ كنتمنى يكون واضح هادشي. نمشيو لإكزرسيس 5. عندي A, B, C, D est un parallélogramme. Construis le point M tel que DM égale AC. متفقين؟ هنا الا بغيت نرسم هاد النقطة M شنو خاصني؟ غادي نمشي غادي نحولو باراليلوغرام حيت ما عندي حتى شي نقطة كتشابه. سوليسيون لا فيغور. دونك هنا شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب DM égale AC. signifie que DMCA est un parallélogramme. Allez, on a DM égale AC signifie que DMCA est un parallélogramme. متفقين؟ نمشيو نرسمو. اول حاجه غادي نبداو باراليلوغرام ا بي سي دي. هو ا بي سي دي est un parallélogramme. دابا الا بغيت نرسم هاد الباراليلوغرام دي ام سي ا، ها هي دي ام ما عنديش، سي ا تلاحظوا فين اين منحى غادي نبداو غاديين فيه، واش مع عقارب الساعه ولا عكس مع عقارب الساعه. هاهي دي ام ما عنديش سي ا، دي ام ما عنديش سي ا، دونك غادي في هاد المنحى. هاد المنحى عكس عقارب الساعه، دونك كنديرو هي دي ام غادي تجي هنا سي ا، دونك خاصها تجي هنا. دونك سي ا خاصني نرسم الضلع ديالها. هاهي دي ام سي ا. متفقين؟ دونك ام خاصها تجي هنا، دونك هذا خاصو يكون بارالوغرام. هذه هي النقطة ام. كنتمنى يكون واضح هادشي. السؤال الثاني construire le point n l'image de a par la translation de vecteur cp. دونك هاد الجملة شنو كتعطيني؟ on a le point n l'image de a par la translation de vecteur cp. دونك هادي شنو كتعطيني؟ كتعطيني ان cp égal an. يعني هادي كتاخدها كيف ما هي وهادي كتقلبها cp égal an. دونك cp égal an signifie que. متفقين؟ دونك هاد المتجه هادي جبدتها من ترانسلاسيون. متفقين؟ cp égal an. متفقين؟ وهادي نقدر نحولها بارالوغرام حيت ما عندي حتى شي نقطه كتشابه. سانيفي كو ديما كتمشي تهرب للبارالوغرام حيت هو اللي ساهل، هو اللي كتعرفو بزاف. دونك هنا غادي تكون هي سي بي ان ا ايت ان بارالوغرام. كنتمنى يكون هادي واضحه. متفقين؟ دونك نمشيو نرسمو سي بي ان ا ايت ان بارالوغرام. هاهي سي بي ان ا. دونك سي بي ان ا دونك غادي داير بحال هكا، يعني عكس عقارب الساعه. دونك سي بي ان خاصها تجي هنا، دونك نمشيو نرسموها سي ان سي بي ان ا. دونك هذه هي النقطه ان. سمحوا لي ما جاتش فوق الكتابه حيت رسمتو ماشي في بلاصتو 100%، ولكن الا جاكم بحال هكا خليوه. متفقين؟ هذا بارالوغرام. هنا قال لك montrer que P est l'image de n par la translation de vecteur dm. هنا اللي بغيت نبين ان P هي l'image de n par la translation de vecteur dm. شنو خاصني نبين؟ خاصني نبين ان dm كتساوي np. دونك لو وصلت ل dm كتساوي np دونك لقيت الشكل ديالي. باش غادي تخدم بهادي وهاد الفيكتور هادي اللي لقينا هنا. Donc on a CP NA est un parallélogramme. صافي. هادي اللي بغيت نحولها اللي بغيت نبدل لها السمية خاص نبدلو لها السمية. دونك بديت ب A C. دونك AC هو في الاول كان سميتو CPNA. CPNA. دونك
سي بي ان ا سي بي ان ا. هاد البارالوغرام بغيت انا نبدا ب ا، دونك هاهي ا سي بي ان ايت ان بارالوغرام. متفقين؟ دونك هادي اللي بغيت نحولها لفيكتور شنو غادي تكون. علاش نطلقت، علاش بغيت فيكتور ا سي، علاش نطلقت هنا ب ا سي؟ حيت هنا طلعت انك عندي كتبدا ب ا سي، وانا خاصني نلقى ان دي ام كتساوي الفيكتور اللي كتعطي لي ا سي من التريونغل الاخر. دونك ا سي ها هي. متفقين؟ هذاك الشيء علاش بدلت لي السميه ودرتو كينطلق من ا سي. دونك هادي اشنو كتعطيني؟ دونك ا سي اشنو كتساوي؟ هي ان بي. متفقين؟ ا سي ايكال ان بي. دونك وهنا اشنو عندي؟ اون لا بويسكو دي ام ايكال ا سي. دي ام ايكال ا سي. هنا كنشوف انهم بجوج ممكن فيهم ا سي. دونك ان بي ايكال دي ام. هذاك الشيء الوغ ان بي ايكال دي ام. متفقين؟ وهادي شنو كتعطيني؟ كتعطيني ان بي النقطة الثانية ماشي الأولى، بي ليماج دو ان باغ لا ترانسلاسيون دو فيكتور دي ام. متفقين؟ هي اللي باغي انا، دو بي اي ليماج دو ان باغ لا ترانسلاسيون دي ام. متفقين؟ كنتمنى يكون واضح هادشي، تفهموا مزيان، وان شاء الله يكونوا النقط مزيانين في الكونترول. بالتوفيق والى اللقاء.